هل مللت منه؟ هل تريدين الطلاق؟ هل أعجزك الموضوع؟ برنامج ما في للصلح مطرح يأتيكم في الأوقات التالية. أهلا وسهلا أعزائي المشاهدين في برنامجكم ما في للصلح مطرح. معنا اليوم قصة غريبة. بعد 3 سنوات يريد أن يطلقها وهي تطلب الطلاق. أين؟ كيف؟ لماذا؟ لا نعلم. اليوم سنعلم. قبل أن نبدأ أعرفكم بضيوفي. على اليمين حبيب أمه، كاتب ومحرحر سياسي. على اليسار وشواشة المخدي. أهلا وسهلا بكم. وقبل أن نطلع إلى فاصل حطوا اشتراك بالقناة ولايك وطبعا كومنت. لا لو سمحت ما يحطوا كومنت، هن لهم حرية الاختيار بانهم يا يحطوا لايك يا كومنت. يا اخي الا يا اخي لو سمحت، شو لو بدك سمحت. انت؟ لا لسه ما بلشنا. لو سمحتي نطلع فاصل. لو فاصل سمحتي. بس فاصل وبنرجع لكم. أهلا وسهلا أعزائي المشاهدين مرة أخرى. قبل أن نبدأ الكلام أريد أن أخيركم، من سيبدأ أولا؟ طبعا انا. لا انا. طبعا انا. فلنجري المكاسرة. والآن يربح وشواشة المخدي. هذا طبعا معروف يعني انه وين مرايح. قبل أن تعلق على التراكتور الذي صدمك، أختي وشواشة المخدي، بدي أسألك ليش بدك تطلعي؟ اهلا وسهلا استاذ سائل. نائل. لوين؟ من المدرسة. اوكي الله يقويك يا رب. تفضل. اهلا وسهلا استاذ سائل. نائل. استاذ نائل، الصراحة هاي نعم. العيشة ما بتنطق مع واحد مثله. نعم. يعني بفيق من بكير على الببجي ما نو حكي هاد. نعم. بيجي الظهر لا بيسلم على اولاده. كلا سأدعك ترد. نعم. عود. اسكت. خلاص تفضل. لا بيهتم باولاده. كلمة حلوة إلي ما في. أكل ما بياكل. بخلص كتابي وبينزل لعند رفقاته الشباب على القهوة. نعم. طيب استحلفك بالله أنا وين من كل هالحكي؟ ببرنامج ما في إلا الصلح مطرح. لا أنا وين من هالحكي بحياته قصدي. بحياته. يا أخي تتهمك إنك زلمة عطال بطال ابن 60. لا بلا هاي بلا ابن 60 كلب، ما أنا مكتوبة عندي. أبو ببجي. استاذ سائل. نائل. اسف نائل. يلا. ما راح ارد على كلامها لانه كلامها مستفز وانا ما عبالي يعني. نعم. انه انقهر واتضايق. نعم. مسجل عندي هون أها. انه هي تغيرت من لما امها قالت لها اصرفي له مصرياته. ها أولا استاذ سائل. لا نائل. لحظة. نعم. على اساس شو؟ على اساس انه انا ما احب وحده غيرها. طيب انا رح اسالك قبل ما تردي، كيف امك قالت لك خلصي له مصرياته؟ كيف طريقه اعطينا طريقه. اولا الماما ما قالتها بالطريقه السوفاج تبعه، قالت لي الماما خلصي له مصرياته بكل الشفافيه والبساطه. نعم. تخيل نعم. انه كيف الماما قالتها وكيف واحد مثله كيف قالها. لا نحن ما بدنا نحتد الامور. بلا فهم كل يا واحد أخي. لو سمحت بلا فهم انت. حالك. بلا فهم. بيقول له يحترم حالك. يا اخي احترم حالك. بتقول لك محترم انا. المحترم. وين الاحترام رد عليه بالموضوع؟ محترم. وين الاحترام؟ وين دعيه يكمل. وين دعيه الاحترام؟ يكمل. ما يا اخي خلينا نطلع فاصل قبل ما يحتد الامور دعيه اكثر يا يكمل. اخي. لو سمحت. بطلع فاصل والله بطلع فاصل. ها لا. خلص بنكمل يا اخي. العافية. والله ضيعتوني يا اخي. خلص اطلع فاصل اطلع. عزيزتي، هل ما زلت مصرة على الطلاق؟ هل تعبت وأنت تبحثين عن الحل؟ ترى ما عليك لدينا الحل. ما عليك سوى أن تتقدمي، لا بل تراجعي، لقد أغلقنا. تقدمي غدا لنعطيك الحل.
مكتب الصوص فصوص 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 استشارات قانونية. مكتب الصوص ترى اصحى معنا طلوص. أهلا وسهلا أعزائي المشاهدين. من بعد الفاصل نكمل قصتنا في برنامجكم المفضل ما في للصلح أي مطرح. أخت وشواشة المخدي عم يقولوا انك دايرة على كلام السوشيال ميديا، وكل اكاونتات يلي متابعتيها كل شغلتهم وعملتهم يعملوا حساسية واحتقان بين الرجل. على سبيل المثال عليك ان تحرحري وتنمري وتشرشري وكلمات اخرى غير قابلة ان نقولها على الهواء مباشرة. تفضل ردي يا اخي ردي. اول شيء اي وحدة كاميرتين بين هدول. كاميرتك هاي. اول شيء بحب اوجه لهم تحيه لنساء المجتمع حبيبات قلبي اللي يا اختي ردي، ما معنا وقت للبرنامج. ردي عم بحكي استاذ سائل. نائل. استاذ نائل. نعم شاطرين بس هيك يطلعوا يحكوا. لو سمحت خليني احكي. نعم. هدول الناس يعني كتير بيعطوني اكسبيرينس بالحياة. نعم. وبيعطوني راحة نفسية. نعم. لما بحكي معه انا بعمري ما كنت هيك واسأله. نعم. عن الاشياء لما تنحكى عني كانت هيك. انا ما كنت هيك. شخص كذاب. نعم. نمرود. لو سمحتي. هي شغلي. هيك احترمي حالك. خليني احكي. نعم. هي شغلي. نعم. شغلي تاني هذا كلياته انا عارفان انه راح ينحكى عني. تاني شيء هني قالوا لي وانا تاكدت من هذا الشيء بعظمة لساني تاكدت منه، انه مهما احبك فهو خائن. فقومي بكسره. هذا الحكي بوجهه لكل العالم. فتقومي بكسره كي لا تقوم له قائمة من بعد ذلك. تقوم قيامة ما علينا من هذا الكلام. أخي استحلفك بالله بتقول لك كل الرجال ذئاب. وهذا الشيء انت بتقول عنه غلط. شو كاتب؟ شو لكي في؟ يكسروا راسك يقطع عمرك وعمرا وعمرا ان شاء الله. قليل ذوق. قليلين الذوق مثلك. لا سارة يا دبي الرجل لا يكسر وبيلعب على 100 من شاكلتك. شفت كيف اعترف بعظمة لسانه انه خائن؟ هل انت خائن؟ نعم انا خائن. لا انا لست بخائن. انا لست بخائن. طيب. كلمة السابقة لا يا اختي خليه يرد. لما كنت خاطبة نعم عشان يكون معلوماتي كنت عم بحكي مع بنت غيرك. شفت بس كيف؟ ماني خائن. اثبت كيف الواحد بيكون خاطب. انتو كيف الواحد بيكون خاطب وقادر انه يلعب. اترك الجمهور. رد عليه. شخص مثله خائن. تافهة. خائن. تافهة. لا هو اللي بياكل. لا بس شخص قليل ترباي. لو سمحت فاصل وبنرجع لكم. اطلع فاصل. اهلا وسهلا اعزائي المشاهدين عن جديد في برنامجكم القوي والحديد والفريد ما في للصلح مطرح. معنا اليوم هذه القصة نكملها. مرة انت قلت لها ما عم بقدر احواكي. ليش ما قدرت تحواها؟ لك ما عم اقدر احواكي. هلا ما بتعرف تحواني مشان وحدة قليلة ترباية هي لك وجوزها. انت شو ما انت طلعتي قليلة ترباية اكثر منا. فشرت. هي باب الحرم هي. اوف. ما يمكن اخر مرة قلت لك لا تحضريني اياه. تجاوزنا حدود المعقول. آسفي. في برنامجكم كما ترون في كل حلقة شيء جديد. أخي حبيب أمك قالت لك اتركها لجوزك 6 ليش ما أخذت 6؟ حيت الكوبرا. جاوب. بخاخت السم. يا ريتني سمعان كلمته وماني اخذ لها الحرباي. عم يغلط فيني. حضرت امك الحرباي عشان يكون بعلمك يعني. امك لا الكوبرا. تدخلي امي في النص. لكن انت بس امك لا الحرباي. تدخلي امي في النص. امك الحرباي قبل خليني اختم البرنامج. خليني اختم البرنامج. اخر شيء راح اترك الكلام الك. شو بتوجهي رسالة؟ بدي اوجه رسالة. نعم.
اخر شيء نعم. انه يا ريت اني مكمله دراستي، يعني يا رب بليز يا رب سامحني، بليز سامحني، يا ريتني مكمله دراستي. نعم. ولا انا متعرفه على حية الكوبرا بخاخة السم امه. انها قنعت والدتي بالكوبرا. ليه؟ ما هذا المنطق. في غيرها تسمعي لحية الكوبرا؟ يا اخي انت اسمع انت شو بتقول؟ انت شو بتقول؟ انا يا ريتني حازف السناب وحازف الفيس وحازف الماسنجر، ولا انا متعرف على يا اخي شو خص السوشيال ميديا؟ حضرته حط لي لايك يخرب بيتك، الله لا يوفقك على هالمنظر. تفضل. انا بلوم جماعة الفلتر. ليه؟ فلتر ليه؟ عم نغش. نعم هذا الغش حرام. نعم طلع على هالمنظر. نعم. استحلفكم بالله انتوا علقوا تحت، في جمال طبيعي اكثر من هيك؟ على اهلك هي التفي. لا مسيو نائل حضرته حط لي لايك على صورة إلي وأنا بقمة الجمال، وبعت لي انستغرام وهذا الشيء موثق عندي، يفضح عيني. وضل الريكوست تبع الرسالة 4 أيام وهو يبعت أكثر من 100 رسالة وهو عم يبعت لي جماله حلاله. يعني انها كاذبة. بعت لها انها كاذبة. تحسبين انا مؤلف كتاب لا تتمرجلي على صاحب قلب ابتلى. ما هو انت مبتلى. خرسي. لو سمحت بتحكي بقى يا ابن يا حيواني. لا لو سمحت. طيب يا اخوان نهدي، حطوا اشتراك وحطوا لنا لايك واكتبوا تعليق تحت. يا اخي خلص ما ننهي الحلقه. السلام عليكم. طفي الكاميرا خلص. السلام عليكم. إلى هنا أعزائي المشاهدين تنتهي حلقتنا اليوم، وقد تصالح الطرفان. انا لا اكمل هذه اسمع يا لوين هربت؟ لا لوين هربت؟ انا ما هربت. انت هربت. انت جبان. تفضل. اسمع عدي. نفتح الحلقة من جديد. عدي. انا واحد ما بيهرب، عم تفهمي؟ انت هربت. ما راح ارمي لك اياها واطي. انت هربت. يا بنت الك. لا يا ابن لا يا أخي ما ارجع نطفي انا الكاميرا. لا اكمل. انا اللي بكمل معك يا لا لا خلص يا اخي. انا اذنك استاذنا هذا هي ما حلقة بتتكمل. لو سمحت يا اخي لو. إلى هنا تنتهي حلقتنا. لا تنسوا الاشتراك واللايك، وأيضا اكتبوا لنا كومنت. لاقينا برا إذا أنت رجال. يعطيكم العافية. إلى اللقاء. أيامنا كان الزلمة يحمل مسؤولية والمرأة تعيش معه الخبز والزيتونة، وإذا صار مشاكل بيناتهم لا أهلها يعرفوا ولا أهله يعرفوا، وإذا لا قدر الله صار طلاق هو ياخد حقه وهي تاخد حقها، ما مثل هذا الجيل. الله يهديكم. أبغض الحلال عند الله الطلاق، ورغم أنه شيء مشروع لكن ربنا حط خطوات كتير يقبله، منها الحوار ومنها أنكم تختاروا حكم من أهله وحكم من أهله لحتى يصلح يلي بيناتكم، وفي المختصين الاجتماعيين. ووقت منوصل لطريق مسدود ما بيكون بإيدنا خيار غير الطلاق. ربنا سهل الزواج ونحن صعبناه، وربنا أبغض الحلال عنده هو الطلاق ونحن سهلنا. في حال كان الحل هو الطلاق بتمنى ناخد بعين الاعتبار هالأطفال يلي ما لها ذنب بخياراتنا أبدا، ولا نستخدمهم كسلاح لنضغط على بعضنا فيه أو نجرح بعضنا فيه. المجتمع بيقول الشاب ما بيعيبه شيء، والبنت المطلقة كأنها عاملة شيء عيب. 2 غلط، الشاب إله سمعته والبنت إلى سمعتها. كلمة مطلقة مانا وصمة عار نوصمها للناس. وتذكروا ربنا قال ولا تنابذوا بالألقاب. ويا ريت على أيامنا نكون أحسن من أيام الجيل يلي قبلنا لحتى نقدر نترك أثر جميل إلنا للجيل يلي جاي.